أهلا بكم. أم، تخيلوا لو أنني شخص ذو قوة، ذو سلطة، وأطلب منكم أن أقنعكم بأن تأخذوا قرارا معينا نحو أمر ما. إلى أي مدى ستتأثر بهذه الرسالة؟ أو تخيل لو أنك لا قدر الله اضطررت لأن تتصل بالإسعاف لأي طارئ ما. اتصلت بالإسعاف وأنت خائف وأنت مرتبك ولا تعرف ما تقول، فيرد عليك مستقبل المكالمات وهو بذات الارتباك، بذات الخوف، ويعطيك أيما إجابة على أي شيء تريد أن تتحدث عنه. إلى أين قد تؤول هذه المكالمة؟ لو تفكرنا للحظات لوجدت أن صوتك هو أول ما يعينك وأول شيء يعبر عنك منذ أول لحظة لك. منذ الساعات الأولى في الولادة أو بعد الولادة تصرخ فنعرف أنك على قيد الحياة. بعدها بأشهر قليلة تعرف أمك أنك تسمع جيدا من صوتك. تصدر صوتا فنعرف أنك تتألم، صوت آخر فتعرف أنك جائع مثلا. تكبر أكثر في هذه الحياة وتعرف ربما أن الصراخ يكون للتعبير عن الغضب، وأن السعادة والحماس لهما صوت يميزهما. وهكذا طوال مسيرتك تدرك أن هذه الآلة هي سبيلك الأول للتعبير الصحيح عما يجول بخاطرك، بل ووسيلتك الأهم لإيصال رسائلك. أخذت على عاتقي أن أعرف أسرار هذه الآلة العجيبة، وقررت اليوم أن أعطيكم بعضاً من هذه الأسرار لنتمكن جميعاً. أول هذه الأسرار عرفتها عندما خفت، عندما توترت. أذكر في أول تجربة إذاعية لي قبل الهواء مباشرة ب3 دقائق لاقت الصوت أمامي، بعد 3 دقائق سيسمعني الجميع. وقتها من التوتر شعرت حرفياً وأن دقات قلبي موجودة هنا في حنجرتي. وقتها تخيلت وأن صوتي، من سيسمع صوتي سيشعر وكأنني للتو شخص قد ركض ل10 أميال. لكن قلت لنفسي يا بنت قوي قلبك، أنت تدربين على الصوت. وقد كان. ماذا فعلت؟ أخذت نفس، وعليه أطلب منكم جميعاً أن تركزوا معي للحظات ولنأخذ هذا النفس سوياً. خذ شهيقاً ل4 ثواني، احبسه ل4 ثواني، زفير ل4 ثواني، ثم احبسه ل4 ثواني. مرة أخرى، وهكذا مرة بعد مرة ستلاحظ الهدوء على جسدك كله، وتلقائيا سيظهر هذا الهدوء على صوتك. وقتها قمت بعمل 4 في 4، وصدقوني كان مفعوله سحرا. والحقيقة لم يقف صوتي عن خدمتي إلى هذا الحد، بل خدمني وخدم كل واحد منكم على مدار حياته في مواقف عديدة. مثلا تخيل لو أن هناك شخصا يتحدث أمام حشد كبير من الناس، وهو يتحدث وصوته مرتفع بهذه الطريقة. ودك تقول له عندك مايك. هذا الشخص فعليا أصواته الداخلية مرتفعة أكثر من صوته الداخلي. رهبة التحدث، الخوف من حكم الآخرين، وغيرها الكثير. ولو أنك عدلت من كل ذلك، تمكنت مما عندك، تدربت كثيرا، لانعكس ما بداخلك على خارجك، وأصبحت في المرة القادمة
إذا استمعت إلى شخص أو إذا كنت أنت الشخص الذي يقف على خشبة مسرح ويتحدث أمام حشد كبير من الناس، لا يخيل إليك أنه يجب عليك أن تسمع الآخرين كلهم، ولكن تخيلهم شخصا واحدا أمامك. هل سترتفع من صوتك؟ أم ستبقي على هذه النبرة الواثقة؟ هذا الصوت أيضا يعتبر سر من أسرار التربية. منكم آباء وأمهات ويعرفون ذلك. في المرة القادمة إذا قام ولدك بعمل أي شيء خاطئ، لا تصرخ عليه، ولكن ارفع صوتك قليلا عن الحد المعتاد ليعرف أن هناك خطب ما. إذا لم يكن، ارفعه أكثر، وهكذا سيفعل ما تريد، وسيكون لديك مساحة أكثر في صوتك لأن ترتفع به دون أن يكون الصراخ هو الأمر المعتاد. هناك الكثير من الأشخاص من يتحدثون بهذه الطريقة طوال الوقت وفي حديثهم عن أي موضوع، عن أي شيء ما، سواء كان مهم أو سوالف عادية أو أي شيء آخر يريد أن يتحدث فيه مع الآخرين، وهذا ما يسمى بالمونوتون أو الرتابة الصوتية. أين تكمن خطر الرتابة الصوتية؟ وبالمناسبة كثير منكم في هذه القاعة قد يكون لديه صوت رتيب ولا يعرف ذلك إلا إذا سجل صوته عبر تسجيل صوتي. وبالمناسبة من منكم يكره أن يستمع إلى صوته المسجل؟ جميل، أيدي مرتفعة. هذه هي الفكرة. أين تكمن خطر الرتابة؟ خطر الرتابة يكمن في أنك عندما تتحدث عن أمر معين طوال وقت، وأيا كان حديثك أيا كان الموضوع، وأنت تتحدث بهذه الطريقة طوال الوقت ارتفاعا وانخفاضا أو انخفاضا وارتفاعا، سيكون صوتك بوتيرة واحدة، وبالتالي من يستمع إليك بعد فترة من الزمن سيفقد اهتمامه بحديثك وسيركز أنه في الجملة القادمة سيرتفع سينخفض، وهكذا ضاعت رسالتك. إذن ماذا نفعل لنتخلص من الرتابة الصوتية؟ هنا كان السر الثالث: عيش الشعور. أذكر في أحد المرات تحدثت مع ممثل مسرحي قال لي عندما كان يدربه على أداء صوت أو أداء شعور معين كالخوف مثلا، طلب منه أن يجلس، أن يغمض عينه، أن يمد يده لمجسم أمامه ويتخيل أن هذا المجسم هو أعز شخص عليه لكنه ميت. على قساوة هذا التخيل. لكن دعونا نحلل هذا الموقف منطقيا. متى ما تخيلت هذا الموقف عقلك يرسل إشارات لذاكرتك أن ابحثي هنا وهناك عن موضوع معين، عن موقف مشابه لشعور مشابه، وبالتالي متى ما وصل إلى هذا الموقف، إلى هذا الشعور، سيظهره على جسمك. قد تتأثر، قد تدمع عينك، ومن المؤكد أن يظهر هذا على صوتك. أذكر في أحد الأنشطة الطلابية التي قمت بها هنا في جامعة قطر، كنا نتحدث أو طلب مني أن أقدم خطابا ما. هذا الخطاب كنت أحكي فيه قصة ما، أقول فيها كان فريقي مبتدئا نوعا ما، وكانت المناظرة النهائية ضد أعتقي وأقوى الفرق، وكانت النتيجة أننا فزنا. وقتها شعرت بسعادة بالغة حيث أننا المبتدئون فزنا على أقوى الفرق. وقتها أوقفني مرشدي، كان شخص يرشدني أمامي، قال لي لحظة، هذه الجملة التي قلتيها فيها 4 مشاعر مختلفة قلتيها بنبرة واحدة. قلت ليش دخل؟ شلون؟ قال لي نعم، أنا مرآتك. وهي هذه الفكرة. عندما نتحدث عن الأداء يجب علينا أن نتخذ شخصا يكون مرآة لنا، يعرف جيدا ما يقول، يسلط الضوء على نقاط القوة ونقاط التحسين. بعد التعديل حددنا الشعور المطلوب ووصلنا إلى هذه النتيجة. كان فريقي مبتدئا نوعا ما، تقليل شأن، وكانت المناظرة النهائية ضد أعتقي وأقوى الفرق، تكبير، تعظيم، رهبة، وكانت النتيجة ترقب، أننا فزنا، عدم تصديق. وقتها شعرت بسعادة بالغة حيث أننا المبتدئون فزنا على أقوى الفرق.
إذن حدد الشعور، تخيله، عيشه، ثم طبقه ليظهر على صوتك. طبعا الآن لديك صوت خالي من الخوف، لديك شعور التخيل يظهر على صوتك، ولديك صوت التمكين. أمورك طيبة وتشعر أنك ستخرج الآن من هذه القاعة بأسرار الصوت. أبشرك، ليس بعد. هناك أمر أخير واحد، اسكت، يعني أن تصمت قليلا. تخيل لو أنني طوال هذا الخطاب، أي منذ 10 دقائق إلى الآن، وأنا أتحدث معكم عن الصوت وعن أشياء كثيرة أخرى، عن مهارات تتعلمها في صوتك، وأنا لم أقف حتى هذه اللحظة ولو لمرة واحدة. ستخرج من هذا المدرج وراسك كبر هالمسرح، غير مستوعب لما تقول، في حين أن الصمت يساعدك. أولا تأخذ نفس، يقوم عنك بمهمة تقسيم حديثك، والأهم من هذا كله يعطي لهؤلاء المساكين فرصة لأن يستوعبوا ما تقول. إذن لكم ثانية سيخدمك أكثر مما تظن. بكل هذه الأسرار وغيرها كنت أنا إحسان الأمس. هذه الأسرار التي تعلمتها وأتقنتها إلى حد كبير أوصلتني لأماكن كثيرة. أوصلتني مثلا لأن أكون مذيعة أخبار رسمية، أوصلتني لأن أخذ كأس و2 على مستوى الدولة في الخطابة، وغيرها الكثير. لكن كل هذا الوقت كنت أقول لنفسي: جميل لبابة، كل هذا أمر رائع لك أنت فقط، للبابة، وماذا بعد؟ وهنا ومن هذه الفكرة أخذت من غرفتي وبأبسط الإمكانات فتحت منصة تطل على العالم، ومن غرفتي كنت أقول سلام، ونبرأ نقول لتصل هذه الجملة لأكثر من 10 ملايين مشاهد يستمعون إلى كل هذه النصائح ليطبقوها على صوتهم أيا كانت مهنتهم. إن كنت دكتور، طالب، محاضر، مسؤول، مدير تنفيذي، أب، أم، أيا كنت في هذه الحياة، لتدرك أيما إدراك أن هذا المصنع هو أداتك الوحيدة وأداتك الأهم لتوصل رسائلك لأبعد مما تظن، لتكون أنت وهم إحسان الغد. إليك.